اول حاجه كنبغي نقدم الشكر للسي العمراني والقناه العالم الرياضي هذه المجهودات اللي كتقوم بها باش انها توصل يعني المستوى الرياضي لا ديال لي جون لا ديال السينيور. يعني صراحه غادي في واحد المستوى اللي مستوى يعني كيشرف. والحمد لله بالنسبه اليوم كان حافل الحمد لله. كنتواجدوا واللي حصل لنا الشرف كنتواجدوا بالاكاديميه محمد السادس بسلا اللي تجرات فيها النهائيات ديال فئه الاي 12 والنصف النهائي لفئه الاناث والفئه الاي 11. الحمد لله مرت في اجواء جميله، يعني كان فيها النديه لكن في واحد الاطار اللي كان كيسودوا الاخلاق والتربيه. الحمد لله النهائي داز شيق وانتهى بضربة جزاء لفائدة الوفاويداد كونتر الاكاديمي ديال سهله اللي تاهما كانوا يستحقوا الفوز. والحمد لله احنا بدورنا وبدوري كرئيس ديال البطولات جولدن ريجيونال كنحاول نطمح انني عام على عام، حيت النسخه ديالها الثالثه هذا الموسم، كنحاول عام على عام نبغي نطور من يعني من المستوى لا التقني للمستوى ديال المنافسه. وهذا الشيء كامل لصالح الوليدات الصغار. يعني انا كنخدم بهذه الطريقه، واحد في مدينه اخرى بهذه الطريقه، واحد في المدينه، يعني في المملكه كامله بحال هكا نقدروا اننا نطوروا من ممارسه كره القدم بالبلاد ديالنا. سي اسماعيل، واش هاد البطولات ديال جولد اللي كتنظموا واش تيقبلوا تيكون عندهم اقبال من الفرق المشاركين؟ بطبيعه الحال يعني دابا كاع الفرق كيقلبوا على واحد الكادر، واحد الكومبيتيسيون اللي كتكون بيان اورغانيزي، وحنا الحمد لله كنا ناجحين في هذه. وخير دليل على ذلك انه المشاركه ديال اكاديميه محمد السادس بسلا راه تشريف، وخير دليل على السؤال اللي سولتينا اياه. والموسم الفارط كانت المشاركه ديال فتح الرباطي واكاديميات كبار على سبيل المثال اكاديميه بريستيجا، اكاديميه ارينا الى غير ذلك، نادي وفاويداد العريق وعده فرق مع احترامي للجميع. وكيف ما قلت لك يعني البطولات جولدن ريجيونال فهي كتضم اضافه الى فئه اي 12 كتضم فئه اناث اي 11 13 14 15 و 17، يعني جميع الفئات العمريه. والحمد لله احنا غاديين يعني باز باز باش نطوروا من هذا